مشاهدينا لكم متابعينا من ملعب سانتياغو برنابيو. سأتواجد معكم اليوم أنا فارس عوض لتغطية مجريات اللقاء. نتمنى بأن نشاهد مباراة في المستوى مثيرة بين الفريقين، حيث فرصة خطيرة هنا. ضاعت الفرصة في القرار في اللقطة الخطورة تتواصل. أول في المباراة يكسر التعادل السلبي، تعادل استمر في هذا اللقاء، لكن الأمور تغيرت، نقطة تحول بعد هذا الهدف الآن. والآن مع جريليتش، فرصة من جديد لكرة التعادل. يا رب البركة ثلاثية. ما هذا السيناريو؟ انطلاقة هجومية من جانب فينيسيوس وآمال كبيرة معلقة عليه. كان ممكن تتم الاستفادة من الكرة بشكل أفضل بدلا من أن تخرج. والله البنج عالي، والله البنج عالي. قد تكون هذه الفرصة. كرة تصطدم في القائم وتعود إلى الملعب. والله يا ابني البنج عالي. والكرة خطيرة بعد اتكاك للكرة في هذه المنطقة. ركلة جزاء لريال مدريد. حكمت المباراة تكتفي باحتساب ركلة الجزاء بدون. الله على التنفيذ، ركلة جزاء لا تعطي حارس المرمى أي فرصة. يستأنف اللقاء مشاهدينا على تأخر السيتي في النتيجة، فهل ينجح في العودة في هذا اللقاء؟ جريليتش، فودين مرة أخرى. مندي يبعد الخطر ويبعد الكرة من أمام المرمى. ركنية قد تساعد السيتي على إدراك التعادل. فرصة تعديل النتيجة، تصدي ممتاز من حارس المرمى. بيلينغهام يفقد الكرة الآن مع فودين. تسلل وقرار صحيح. كرة عند مانشستر سيتي، ينطلق بالكرة الخطيرة. دراما في الملعب، ياهي إثارة اليوم. الرد يأتي سريعا لتعود القمة، لتعود المباراة إلى نقطة التعادل. رودريغو يستمر التقدم للأمام مع التفكير في الخطوة القادمة. هنا مع هالاند. انت ليه بوظتها ليه؟ الكرة بتروح من ريال مدريد. برناردو سيلفا، كرة خطيرة للتقدم في النتيجة. تشكل أي تهديد يذكر. ضربة ركنية في البوكس بأهداف دي بروين. رأسية لم تشكل خطورة أبدا. الحارس تصل إليه بكل سهولة. يا ولد حلوة من الدفاع، خلصها وافتك الكرة. خلاص يا صاحبي، عرفنا ان الحملة تخطيطة. برناردو سيلفا، تعود إلى برناردو سيلفا. هذه فرصة أمامها الانطلاق. نجم المباراة، حديث القمة، حديث اليوم، مانشيت الصحفي غدا يتألق ويسجل بدون مشاكل. هلا مع فودين. كرة خطيرة هنا، والكرة مرت ودخلت وعانقت الشباك. يتسع الفارق أكثر وأكثر هنا. يعود اللعب من جديد مشاهدينا، وهنا واضح بأن مانشستر سيتي يكتسح خصمه. لا يتصل خلف المدافعين. ما زالت القصة قائمة. الله على التصدي القوي، وضغط عنيف وافتكاك للكرة، والتصدي المميز الآن من حارس المرمى. يرفعها في وسط 18. الله مستحيل
يا عم لا تشوف من كوكب آخر يتألق في الهواء، يضرب كرة تصير في المرمى، حدث لا يسجل، والتسديدات والكرة تصل إلى الحارس. جاك جريليش، أفضلية لمصلحة السيتي، وتعود حكمة المباراة إلى هذا الخط وركلة حرة. ايوه موجود في الحته دي اللي انا بحبها دي. حلو. واضح بأن حكمة المباراة قررت توجيه إنذار شديد اللهجة قبل توجيه البطاقة. انتهى الموقف، فرصة 1 على 1 الآن، تصدي للكرة لكنها ما زالت داخل الملعب. الآن مع فودن، 9 دقائق متبقية من عمر هذا اللقاء. ممتاز في قراءة اللعب، حلوة الكرة البينية يكسر فيها المدافعين، مستحيل مع كل هدف يسجل تشعر بأن هناك حاجة لتسجيل المزيد. متى سيتوقفون؟ راح نشوف الهدف مرة أخرى من هذه التمريرة البينية، وفي موقف 1 على 1 يمكن المغامرة بتسديدة قوية. التحرك الجيد وسرعة التحكم. دي بروين، هنا مشاهدينا لتنهي الهجمة مبكرا. لعبة كانت واحدة وتمريرة رائعة من جريليتش، والفرصة يا رب يسجل من جديد ويضرب مرة أخرى في الشباك.